اجي نوريكم كيفاش تحضروا ألذ كسكسو مغربي بالخضره، كيجي بنين ولذيذ وسهل في التحضير. الا بغيتوا تعلموا او تعرفوا على وصفات مغربية تونسية وعالميه، ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه، تشجعوني ب j'aime و commentaire زوين. يلا نبداو. Donc نبداو على بركة الله. في الكسكسي غادي ندير شوية ديال الزيت البلديه، معاها شوية نتاع الزيت الروميه. هنا عندي بصله محكوكه ومطيشه. هنا غادي نزيد اللحم، انا درت اللحم الغنمي، تقدروا ديروا الدجاج، تقدروا ديروا بقري اللي بغيتو. حمص، وغادي نحرك هادشي مع بعضياتو. نخليهم يتقلاو شوية ونرجع معكم باش نديروا les épices. دابا غادي ندوز les épices. عندي فلفل اكحل، عندي الخرقوم، عندي سكينجبير، ملحة. صافي، هادو هما العطريه اللي غادي ندير. وضروري من السمن، هذا السمن مصايب على اليد بالزعتر، صيفطاتو ليا الوالدة ديالي الله يذكرها بخير، دعاو لي معاها. نزيد عاد شوية ونقليهم مع بعضياتهم. هنا ما غادي نديرو tomate concentrée ما حتى حاجة. ودابا غادي ندوزو نمرقو بالماء السخون. وغادي نغطي عليه ونخليه يدخل فيه شي شوية الطياب. عاد غادي نرميو الخضرة اللي كتشد الطياب. هانتوما دابا غادي ندير الخضرة اللي كتاخذ الطياب. هذا خيزو البيض، هذه اللفت البيضاء، اللفت الصفراء، وخيزو العادية. وهنا عندي شوية نتاع الفول. كما قلت لكم هنا عندي شوية ديال الفول، الفول كيعطي مذاق زوين بزاف للكسكس. وعندي هنا ربيطه د المعدنوس، وغادي نخليهم يطيبوا على خاطرهم. دابا غندوز ندير الكسكس ديالي ال four. ما شاركش معكم الطريقة حيت déjà شاركتها معكم في الكسكس tunisien. Donc درت معاه شوية الملحة، شوية الزيت، من بعد شوية نتاع الماء، وخليته حتى شرب داك الماء. عاد هاني كنديرو يفور. نتوما دابا حيدت هذاك الكسكس قلبته هنايا، وغادي نسقيه شوية بهاد la sauce. تبارك الله la sauce جاية خاطره ما شاء الله. بعد ما سقيته غادي نخليه يشرب هذيك la sauce، ومن بعد نرجعو باش يفور المرة الثانية. انا هنا استعملت الكسكس الرقيق. Voilà نتوما كيجي بحال هذا الشكل. دابا غادي نخليه يشرب هذيك la sauce على خاطرو باش ما يتعجنش، وعاد نرجعو يفور. ودابا غادي نزيد الخضرة اللي كطيب دغيا. هنا عندي جوج انواع نتاع ال courgette وال courge، درت فيهم شوية ديال ال poivre noir والملحه باش كيشربوهم وكيجيو بنان، ما كيجيوش باسلين. وهنا عندي فلفله حارة غنزيدها حتى تبقى 5 دقائق ويطيب هذا الشيء باش كتطلق داك البنه ديالها. ها نتوما المريقه ديالي خاطره، ما غنزيد فيها لا ما لا والو. Donc هانتوما هنايا من بعد ما طاب الكسكس صافي غادي ندوز باش نسقيه. هنا صافي الخضره ديالي طابت، شوفوا المريقه خاثره تبارك الله. دابا غادي ندوز لل dressage. الكسكسو ديالي من بعد ما طاب كيجي بحال هكايا. ما نعاود لكمش على المذاق، لذيذ لذيذ لذيذ. جربوه بهذه الطريقه وردوا عليا، وبصحه والراحه.